السلام عليكم les amis، مرحبا بكم في فيديو جديد وسلسلة جديده، سلسلة تبحيره ومعلومه. اول فيديو ان شاء الله في هذه السلسلة هذه غادي تبدا من شاطئ اشقار. كم معنا في هذا الفيديو باش نتعرفوا على جميع المرافق واهم المعلومات على هذا الشاطئ هذا. كيتواجد هذا الشاطئ ما بين مغارة هرقل ومنارة كاب سبارتل، وعلى بعد 14 كيلومتر من وسط المدينة. واللي بغى يجي لهذا الشاطئ فكاين عده مواصلات، من بينها الطاكسيات الكبار اللي كتواجد المحطة ديالهم بجانب اسواق السلام، وكذلك المحطة ديال الطوبيس اللي كيوصل حتى لهذا ال rond-point اللي كتبعدش بزاف على الشاطئ. ومن اهم المواصلات المتوفرة هنا في طنجه واللي كيستعملوها الناس بزاف هي النقل عبر التطبيقات inDrive. ومع الدخلة ديال الشاطئ كنلقاو parking كبير ديال السيارات اللي تقدروا تخليو فيه السيارة ديالكم. ومن بين الانشطة المتوفرة هنا هي الركوب على الجمال، وبالنسبة للثمن فهو كيختلف، كيبدا من 50 درهم للفوق. وباش نهبطوا للشاطئ كاين جوج هبطات، كاين هاد الدريجات من هنا وكذلك كاين هاد الدخلة الرئيسية اللي فيها هاد الممر اللي كيدخلك حتى للشاطئ. كما كتشوفوا معنا هذا الشاطئ هذا مجهز باهم المرافق، كاين مظلات بالمجان ودوش، مرافق صحية يعني المراحل ديال الاناث وديال الذكور، وكاين مركز للشرطة ومركز صحي وكذلك الوقاية المدنية. كما كتشوفوا معنا هنايا هذا الشاطئ يعني حاصل على اللواء الازرق، من بين الشواطئ اللي في هذه الجهة ديال اشقار اللي حاصل على اللواء الازرق. يعني الشاطئ تبارك الله يعني مجهز، البحر تبارك الله نقي. كنتمنى اللي جا للبحر. اي بحر، اي شاطئ، يعني ماشي غير هذا الشاطئ هذا يخليه نقي كما هو. يعني ها هو في البدايات ديال الصيف، يعني البحر مازال نقي، وكاين les poubelles، يعني فين ما مشيتي كاين les poubelles ديال الزبل. يعني الانسان ما يخسر والو، يعني يسالي التبحيره ديالو، يهز داكشي اللي عنده ويجيبو من ال poubelle. تبارك الله ما شاء الله، الرمال صافية. يعني كاين الكليسات ديال الكراسة وال parasol، يعني كيتسكراو. بالنسبة للاثمنه ديال الكراسة وال parasol، يعني ال parasol والطبله وربعه الكراسة كيمشيو ب 50 درهم، وعلى حساب يعني كلها ويضرب على راسه، يعني الاثمنه كتختلف. وكما كتشوفوا معنا هنايا كاين هاد الباراسولات هادو اللي مجانا للعموم، يعني كتجي كتجلس كتخلص عليهم والو. يعني كاين بزاف في هاد الجهة هادي. يعني ولا بغيتي تقرب للبحر راه كاين عاوتاني كراسة، كاين طبيلات الهيب كراسة. من تعرفنا على المعلومات على هاد الشاطئ هذا، يلا نضربو شي تبحيره. البحر الاخوان فهو هاد الشاطئ ديال اشقار ديما هايج، ديما فيه الماج، واليوم بان لي خارج فيه حتى الربيع. كي جاك البحر صوفيق؟ اخويا البحر اليوم هايج، فيه الماج بزايد وخارجه فيه حتى الربيع هذاك الخس. يعني تبحيره زوينة اليوم، ما كاينش الريح، يعني الرملة في بلاصتها، تبحيره زوينة. كما كتشوفوا اجمل ما كاين كاع في هذا الشاطئ هذا، وبصفه عامة الشواطئ اللي كاينين في هذه الجهة ديال اشقار، هو هذا المنظر الرائع ديال الغروب. وهنا تنتهي التبحيره ديالنا ديال اليوم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد وتبحيره جديدة وشاطئ اخر. السلام عليكم.